Avec rabat. Donc هذوما ال rabat, donc حضرت gabarit باش نعمل préformage. Donc هذايا tissu, donc شكون fois deux, هذايا doublure fois deux زاد كيف كيف, gauche droite. Donc اول حاجه هي l'identification تاع ال pièce نتاعنا. Donc هذا l'envers. Donc حضرت gabarit, donc باش نحط الوجه على الوجه ونخيط, donc نعملو coulissage. Donc حضرت gabarit لهنا tout simplement باش تكون ال courbe كيف كيف. Donc باش نعمل لهنا ال traçage نتاعي تاع la partie courbe. Voilà, باش وقت اللي نخيط يكون فما symétrie. Donc باش نحط لهنا الوجه على الوجه, tissu على ال doublure. Voilà, باش نجيو على الماكينة نعملو ال coulissage نتاعنا. Donc 5 millimètres avec point d'arrêt début, bien sûr. نتبع لهنا ال traçage. Voilà, كيف كيف de l'autre côté. Voilà, نكمل ال point d'arrêt. Donc تشوفوا لهنا ال courbe, la même courbe, donc كيما اليمين كيما اليسار. Donc je m'assure لهنا اللي ال doublure نتاعي كلها مشدوده مخيطه. بعد باش نعمل باش نجي لهنا باش نجبد doublure. نجي لل tissu باش نقص نتعدى tangente à peu près à 2 millimètres. شفتها؟ نقرب نتبع ال courbe à 2 مليمتر كيف كيف لهنا. شوفوا لهنا جبدت ال doublure, donc ما نمسش ال doublure كيف كيف لهنا de l'autre côté. Donc نقرب ونتعدى tangente à 2 ملم. Voilà, من بعد باش نعمل donc باش نجي توا لل doublure juste نعمل quelques crantages في ال courbe. Voilà, donc normalement باش نقلب بعد نحط يدي لهنا نقلب. Voilà, شفتوا لهنا ال partie هذايا partie courbe. Donc نعمل frottage بيدي هكا باش نخرج ال valeur de couture لبرا. Sauf que فما astuce صغيره باش نوريها لكم. Donc باش نعمل نجي لهنا لل doublure في الوسط قد لهنا باش نعمل كيما ال pince صغيره شفتها. Donc ال pince هذه علاش؟ باش وقت اللي نحدد donc يولي ال tissu il dépasse من les deux côtés هكا ولا لا؟ Donc باش تكون نفس الحكايه من ال bas. باش نعمل ما نحطش bord à bord. Donc باش نعمل ال glaçage نتاعي في ال niveau pince لهنا. Voilà, باش نطلع. Voilà, et je tends vers zéro. Voilà, كيف كيف لهنا de l'autre côté du coin. Voilà, donc شفتوا لهنا في الوسط. Donc تو كي باش نمشي نحدد donc directement كي نحط الحديد ونخدم في ال sens هذا donc ال retrait من لهنا ومن لهنا من لهنا c'est déjà موجود, c'est clair. Donc نمشيو للحديد ونمشي voilà في les côtés الكل. Donc باش نلقى شفتوا لهنا على الوجه ما يظهر حتى شيء. Doublure, c'est clair, فاهمين العرض نتاعها. Donc كيف العاده، donc هذا القفاه، donc نحط ال gabarit هنا. Donc ال gabarit قصيته فيه 1.9، donc باش وقت اللي نحدد تجي ال largeur نتاع ال lèvre à peu près 2 سنتيمتر من de l'extérieur. Voilà. Donc في ال position هذايا باش نجي نحط ال rabat في الوسط. اش معناها في الوسط؟ Donc باش نحطها bord à bord مع ال lèvre هذايا، distance هذه و distance هذه قد قد. من بعد باش نشد من هنا باش نحل، voilà، باش نعملو glaçage. Donc ال glaçage هذا ما يكونش عريضة، خاطر من بعد باش تكون عندنا خياطة أخرى à 0.5، donc لازم تكون ال valeur نتاعنا بعيدة. شفتوا لهنا c'est plus que 7 millimètres، donc juste pour la fixation. Donc من بعد باش نجي لهنا، donc بالمسطرة باش نعمل، donc كيما شفتوا لهنا c'est 2 centimètres. Donc باش نجي لهنا نعمل ال marquage نتاعي نتاع 5 مليمتر. Donc باش نجي نخيط خياطة بلاش point d'arrêt. Voilà. Donc شفتوا هذه 0.5، فما خياطة أخرى باش تجي 0.5، c'est clair. Donc خيطنا على الوجه باش وقت اللي نقلب نعرف الخياطة نتاعي وين باش نخيط، c'est clair. Donc هذيك اللي باش نتبعها، c'est clair. Donc لهنا je dois identifier الخياطة اللي هي اخر خياطة، c'est clair، معناها اخر خياطة في ال position هذه، باش من بعد وقت اللي نخيط نعمل placage نتاع ال passepoil نتاعي. Donc هي اخر خياطة، donc هي اخر خياطة اللي باش نخيط عليها، c'est clair. Donc هذا ال position، donc هذايا ال devant نتاعنا، donc هذايا l'assemblage نتاع ال petit côté، هذايا ال pince نتاع ال devant. Donc الخياطة كيفاش باش تكون؟ باش نحط ال rabat في ال position هذايا ونخيط. Donc يلزم l'axe الوسط نتاع ال passepoil نتاع ال lèvre يجي لهنا، c'est clair. Donc اذا كان باش نخدم على ال milieu معناها يلزمني نهبط لهنا قداش؟ يلزمني نهبط 1 سنتيمتر، معناها شوف نجي لهنا من l'axe ونعمل ال marquage نتاع 1 سنتيمتر. Voilà، معناها كي باش نحط انا ال poche يلزم ال marquage هذاك يظهر، c'est clair. Donc كي باش نخيط 5 مليمتر، donc باش نقرب لهنا 5 ومن بعد فما 5 اخرى الفوق، donc يولي l'axe هذايا في الوسط، c'est clair. باهي، donc هذايا بالنسبة للعرض. بالنسبة لل position في ال sens هذايا، شو عندي ال pince لهنا وعندي ال petit côté لهنا. Donc il suffit باش نوسط تكون la même distance من هنا و la même distance من هنا، voilà، ومن بعد نخيط. Donc نحط ال position هذه لهنا. Donc شو نجي مقابل اخر point، donc هذيك اللي باش نبدا بها. Donc à 5 mm, bien sûr نعملو point d'arrêt. نجمو نعملو ال marquage نتاعو زادا، معناها 5 ملم الملوطة نجمو نعملو لها ال traçage نتاعها. شوف ونقف exactement مقابل، voilà، اللي باش يعطينا العرض نتاع ال poche هو العرض نتاع ال rabat، c'est clair. Donc ال largeur نتاع ال rabat. هو اللي باش يعطينا العرض نتاع ال poche، c'est clair؟ Donc توا باش نجي لهنا، شوف الغرزه الاولى اللي باش نهبطها juste tangente لل rabat. Voilà، ونعاود توا على نفس الخياطة الملفوق بالكل اللي خيطناها على الوجه، ها على نفس الخياطة. كيف كيف في الاخر، donc يلزمني tangente لل rabat. Voilà، donc شفتوا لهنا، c'est clair؟ باهي، اول حاجة نقلب ونشوف لهنا est-ce que l'axe هذايا جاي في الوسط ولا لا، قد قد ولا لا، c'est clair؟ Donc احنا في ال cas نتاعنا لهنا كيما شفتوا في الوسط قد قد، خاطر هبطنا 0.5، هبطنا 1 سنتيمتر طلع على 0.5، donc بقات 0.5 من الفوق، automatiquement 0.5 من اللوطه، c'est clair؟ Donc هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية je dois m'assurer اللي les deux points هذوما sont parallèles، donc ماهمش هك، donc ماهمش inclinés. اذا كان تبدا واحدة اقصر من واحدة donc يلزمني نكمل نزيد 1 point ولا 2 points. ال fixe هي ال partie اللي فيها ال rabat، donc هذيك يلزمها تكون fixe. Donc باش نزيد ولا نقص، نزيد ولا نقص من اللوطه، c'est clair؟ متفاهمين؟ Donc هذه الحاجة الثانية. الحاجة الثالثة اللي باش نفيريفيها هي ال position هذيا، donc على اخر ال rabat كيف كيف ما لهنا على اخر ال rabat. ومن بعد باش نعمل donc شوف نثني ال poche نتاعي لهنا ونقص donc نقص في الوسط لهنا، نجم ندخل ciseaux، نمشي نقف قبل سنتي كيما خدمنا ال passe-toile العادي، كيف كيف لهنا نقص نقف قبل بسنتي وبعد نقلب على الوجه. Voilà، باش نجي توا لهنا شوف نجبد هكا في ال sens هذايا، تظهر لي اخر غرزه، نمشي بال coupe-fil لاخر غرزه كيف كيف لهنا. Voilà، ما يلزمنيش نفوت، donc je dois pas dépasser اخر غرزه. Donc شفتوها هيك ال point. Donc باش نخرج من هنا نحط ال coupe-fil على اخر غرزه ونجبد يدي شوية à peu près 1 ملم باش ما يتريش القماشه. كيف كيف la partie inférieure tout en gardant ال triangle نتاعنا. Voilà، بعد شنو نعمل؟ Voilà، donc نقلبو ال rabat donc تنجم ندخلها carrément داخل ال rabat. Voilà، نجبد ال partie هذه نستوي les deux lèvres على بعضها. شفتوا لهنا les deux lèvres قد قد وفما triangle لهنا. Donc باش نجي نعمل point d'arrêt، ردوا بالنا ما يلزمنيش نمس ال rabat. Voilà، شفتوا ال point d'arrêt على l'extrémité. Donc ال rabat شفتوها كيف كيف l'autre côté. نتاعنا شوف l'avantage هو انه كي تدخل ال rabat لداخل تولي هي ال parementure ويولي ال poche نتاعنا poche passepoil عادي، c'est clair؟ Donc كي تخرج ال rabat لبرا voilà، donc يولي poche passepoil avec rabat. Donc شني باش يبقى لنا توا؟ Donc juste توا باش ال sac de poche. شوف، هذه القفاه، هذه ال partie inférieure، هذه ال partie supérieure. Donc باش نحط ال sac de poche نتاعي على القفاه هكا باش يتخيط. Donc نعاود على نفس الخياطة. والا تحتها بشوية، يلزمنيش نطلع باش ما نقصش في العرض نتاع ال passe-poils. Donc يا اما على نفس الخياطة والا تحتها. C'est clair؟ شفتوا هكا هذا باش يهبط لوطا. Voilà. Donc نفس الحكاية لهنا باش نجي على ال partie supérieure. Voilà. شوف من بعد باش نعمل. Donc باش نجي توا نسكر côté. بلاش surjet خاطر من بعد باش يتسكر بال doublure. Donc فماش علاش باش Voilà. Donc هذايا ال poche passe-poils avec rabat. C'est clair؟